بسم الله الرحمن الرحيم وترزق من تشاء بغير حساب إن الله يرزق من يشاء بغير حساب إن الله لهو خير الرازقين والله يرزق من يشاء بغير حساب وهو خير الرازقين الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين